لا تالاسوثيرابي هي العلاج بماء البحر، واللي اليوم كاينه معاهد متخصصه فيها واللي كتكون مكلفه، علما انه الماء ديال البحر يعني هو مجاني أكيد. وفي متناول الجميع. فاليوم بغيتك تكلم لنا دكتور عماد على منافع الماء ديال البحر والامواج البحر وداك الارتداد ديال امواج البحر نعم. على الساقين او القدمين اللي كيكون فيها هذا المشكل ديال الدوالي. فنعم، فاي حاجه تذكرت في القران الكريم الا وعنده واحد المنفعه كبيره. فالبحر كله مزايا وكله منافع. فغادي نبداو اول حاجه باللون ديال البحر، يعني داك لو غوفلي ديال السماء في البحر اللي كتعطينا داك اللون الازرق. فبينت الابحاث او ما يسمى بواحد العلم جديد هو كيتسمى العلم القزحيات، يعني العلم ديال العين. اذا هذاك العين، من خلال العين كيمكننا نعالجوا بزاف ديال الامراض، وهاد الالوان او هاد العده الوان كيمكننا نستعملوهم في العلاج. منهم هذا اللون الازرق هذا اللي كيتعتبر لون مضاد للاكتئاب. إذن أول حاجة أن الإنسان ملي كيدخل للبحر كيحس بواحد الراحة كبيرة. علاش؟ لأن ديجا ملي كيشوف هذا اللون الأزرق كيرتاح. هذه من جهة. من جهة أخرى كيطلع لنا اليود. إذن اليود اللي كيكون عندنا في هذا الماء ديال البحر كيمشي لنا لين كيمشي لنا للغدة الدرقية. تفكروا معايا أن شحال من مرة قلت لكم هذه الغدة الدرقية لا تيغويد غدة من أهم الغدد اللي عندنا في الداس ديالنا، هي ذاك الميزان اللي كيوازن لنا الغدد. فملي كنعطيو هذا اليود الطبيعي كيمشي لينا لهذه الغده، حيت اليود هو ذاك المحفز، هو الماده اللي كتخلي الهرمونات يتفرزوا بطريقه طبيعيه. اذا كيمشي لينا الغده الدرقيه ديالنا وكيوازن لينا الافرازات ديال الهرمونات ديال الغده الدرقيه، بما فيها ان الغده الدرقيه كتوازن لنا الهرمونات الاخرى. هذا كنهضروا على برا. فإلا خدينا هذا الماء ديال الملحه مثلا وحطيناه على البشره ديالنا، باش غني بالزنك، غني بالاملاح المعدنيه، غني بالمواد المعالجه للبشره. وعادي الا خلطنا الماء مع الرمله فهنا كيكون عندنا واحد المركب متكامل. هذا المركب شنو كيدير؟ كيكون مركب مبيض، مركب مرطب للبشره. وفاش غادي ينفعنا هنايا الماء ديال الملحه، الماء البحر عفوا والرمله، هنا كتنفعنا اننا كترجع لنا ديك القوه العضلات. اذا ما تنساوش بان العروقه راه دايرين بهم واحد العضلات، هذوك العضلات اللي عاوناهم باش يتشدوا وباش كيجمعوا راسهم، فهنا كنوليو كنقصوا داك الثقل على داك العروقه، وهنا كنحسوا بان حتى الدوالي كيهبطوا. وبالنسبه للناس اللي معرضين انهم يتصابوا بالدوالي، فانا كنصحهم يستعملوا البحر كوقايه كذلك، اننا غير ملي كنتمشاو على الامواج كما ذكرت اخت سناء، او اننا نتمددوا فوق الرمله فاحنا كنستافدوا. وكاينه مساله اخرى اننا كناخذوا شويه ديال الرمله اللي كتكون فاسقه وكندهنوها على الداس ديالنا. كنا كنشوفوا الاجانب كيديروها في بعض الحالات وكنا كنستغربوا هذه المساله، فهي مساله جد مهمه اننا كندهنوا هذه الرمله ونجلسوا بها على الاقل واحد 5 ديال الدقائق ومن بعد كنغسلوها، فكونوا على يقين غتعطيكم واحد الفائده كبيره للداس ديالكم. كتحس السيده بواحد لو سولاجمون، يعني بواحد بحال رجليها كيخفافوا، ونزيدوا عليها انه الماء ديال البحر كيكون بارد. نعم. والناس اللي عندهم مشكل ديال الدوالي كيحسوا بحال بالسخونيه اللي كتكون عندهم في نعم. الاقدام، في الساقين او في الفخذين. فخاص السيده تمشى، وماشي غير تمشى ربما على الشاطئ، مهم انها تدخل وبحال كتدابش شويه مع دوك المواج، لان ديك الحركه كتنشط الدوره نعم. الدمويه، وغادي ان شاء الله تعطيك واحد الاحساس، واحد الانتعاشه. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.